Coucou حبوباتي، كي راكم؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير، تكون صحتكم غاية، تكونوا لاباس عليكم. سمحوا لي طولت عليكم من الغيبة بزاف بزاف، غير سمحوا لي كنت مريضه، وان شاء الله يا ربي تكونوا كاع بخير. وتوحشتكم بزاف بزاف بزاف. اذا كما كنتوا تشوفوا هذه تكمله تاع الفيديو اللي فات، normalement كان درت لكم الجزء الثاني تاع التكملة تاع الفيديو، mais لا غالب شيرة مرضت، غير سمحوا لي. اذا حبوباتي كما كنتوا تشوفوا راني في وهران، قلت باللي على ما نروحش نحوس نشوف شوية وهران كيما هكا. روحنا حوسنا انا والعائلة كما كنتوا تشوفوا، روحنا لل manège، شرينا تيكيات وروحنا لعبنا، فوتناها علامة علامة علامة. واللي ما شافش وهران نقول له روح شوف وهران، وهران شابه بزاف بزاف، وبلادنا كاع شابه وربي يحفظها لنا. اذا كما كنتوا تشوفوا حبوباتي راني في ال manège، وكما قلت لكم فوتنا ايام شابين انا والعائلة، وان شاء الله يعجبكم الفيديو ونقول لكم مشاهده ممتعة. Coucou البنات، كما راكم تشوفوا اليوم ان شاء الله كملت الرحلة تاعنا هنا في العيون، شابه بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو حبوباتي، نتوما اللي نبغيهم واللي نعشق فيهم. اذا نقول لكم بهذا الفيديو تهلاو لي في رواحكم ان شاء الله، وبلادنا شابه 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 بزاف، وتهلاو لي في رواحكم، وما تنسونيش ب j'aime و commentaire، وما تنسوش تدعموني في القناة، وربي يخليكم ليا وانتم عائلتي الثانية، وربي يحفظكم. نقول لكم نموت عليكم.